اهلا وسهلا بكم متتبعينا الكرام، تحية رياضية لكل المشجعين وللشعب المغربي ولملك المغرب ولحكومة المغرب، والانتصار المدوي التاريخي على بلجيكا من 1998. راه ما فرحتش بحال اليوم. الانتصار كان عندنا على اسكتلندا ب 3-0، ولكن على بلجيكا باحسن حارس عندها في العالم، بالرتبه الثانية ديالها في العالم، مرغوا الدراري الانوف ديال اللاعبين بلجيكا بالمدرب ديالهم وبالحال. مبروك علينا، مبروك علينا، عقبال ان شاء الله لكندا، ان شاء الله ننتصروا عليها ونطلعوا ان شاء الله ب7 ديال النقاط. برافو الدراري، كنتوا اليوم في نهاركم حقيقة. واخا تخلعنا شوية في الشوط الاول بديك les corners الكثار ديالهم، mais خليونا دابا ناشطين. مبارك مسعود علينا. كتبوا لنا في التعليقات مبروك مبروك مبروك، طرقوا لنا التعليقات غير مبروك بالقلوبه. عاش المغرب ولا عاش من خانه. ولا كانت السعودية ربحت الارجنتين ب2-1، حنا ب2-0 وهي غادية. ولكن كندا خصنا ندقوها، يلا نلعبوا عليها ونجيبوها، والله ما تروحي ان شاء الله. الدور الثاني جاي الخوت، عقلوا عليها. تحياتي، السلام عليكم.